كما كاين برشيد راه خاصو يكون هنا، راه ما عيب ما حرام. كما كاين برشيد يكون عندنا هنا، كاين في سطات يكون عندنا هنا. احنا ما عندناش مشكل، الا بغاو يبيعوا الشراب يبيعوه، من هنا نقول. تشغيل الشباب. كاع مبليين الله يعفو، ومزاب راه بلاد النشاط، بلاد مزاب بلاد النشاط. الماء مزاب معروفة بالنشاط وبالسوق، هادشي باش معروفة. ثلاثة الوزيرات ما حطوهمش محل ديال ال épicerie، ما بغاش يتحط. وال épicerie راه عنده وقت ديالو، راه عنده 7:30 كيسد، ما كيريحش. الراي ديالي راه بحال جميع المواطنين، الراي ديالي راه باين، راه كاع عباد الله كيشربوا، كاع عباد الله الا ما شربوش هنايا راه غادي يجيبوا من خريبكا، غيجيبوا من سطات، يجيبوا من برشيد. الشراب ماشي شي حاجة غريبة على هذه البلاد ولا شي حاجة. كاع شكون هذا اللي ما كيشربش في هاد بن حمد؟ كلشي كيشرب، بالصغير بالكبير كلشي كيشرب. وبالنسبة للمحل بن حمد هنايا، المحل ديال الشراب راه هو راه خاص يكون، لان حتى الدراري راه كيتمحنوا، راه كيمشي بال transport من لا كيمشي ب 100 درهم وكيجي باش يجيب قرعه ب 600 ولا 700، راه حتى هو راه كطلع ليه غالية. الشباب كاع كلشي باغيين هذا المحل يكون فيه شراب، علاش ماذا شنو فيها؟ اللي بغى يصلي راه الجامع، اللي بغى يشرب كل واحد وكانه ديالو، كله فين بغى الله. ما مزيانش هاد الحال هذا. كل واحد راه هاد البلاد راه خاصها نيت شوية، ربما هذا مول الشراب يجي يخدموا معاه دراري، يخدم معاه واحد، راه بنادم راه البطالة قاتلاه. نقدر انا مرة نخرج نبيع عندي طين ناكل معاه طرف تاع الخبز، اش دار لي انا مول الشراب؟ ما دار لي والو. خلي احنا ما عندناش مشكل، الا بغاو يبيعوا الشراب يبيعوه، من هنا نقول لك. وماشي انا اللي كنهضر، راه الزنقة كاملة تعال عدي لهيه وتعال تصنت للناس.